فيقول أنا رفيجي ما اسمع اللي حسابه، لو جاتني منها السوالف مضاريع أقرأ مفاهيمه وأحسب حسابه وأشوف مدخل القدم والمطاليع، ماني عجول مبزعل في غيابه، قدام ما اسمع منه ما أعطي ولا بيع. لا خير في رفقه بلي حبابه، ولا خير في جمع قلوب المواجيع، ورفيجك الغالي تحمل عتابه، واحلم عليه اللي أدفعته دوافيع، شيع ثناه ولا تبين عيابه، عاره يعورك يا بعيد المراميع، وإنسان دون مرافقك صك بابه، لجه قفاك وخل مشيك مع الريع، خله على بعدك يسرح حسابه، يقضي سنة ولا شهورا واسابيع، ولا طلبك الصلح يا مرحبا به، سهل طريقه ليجي له موانيع، واحفظ لسانك عنه واستر جنابه، لا تجرح بين الذياب المجاويع، ترى اللسان ملكع يندعابه مثل الحصان اللي يبي له مصاريع، واجعل على هرج تقوله رقابه، عقلا يصرف طايشات المواضيع، والصمت في بعض المجالس مهابه، يكفيك شره للفمية اللواسيع، عن كلمة يقضب خطاها قضابه، يركض عليها مصنع الهرج تصنيع، خله يروح ومنك خال نقرابه، يرجع كما المفلس بسوق المطاميع. والصمت في بعض المجالس مهابه، يكفيك شره للفمية اللواسيع، عن كلمة يقضب خطاها قضابه، يركض عليها مصنع الهرج تصنيع، خله يروح ومنك خال نجرابه، يرجع كما المفلس بسوق المطاميع. واحفظ صداقة الطيبين القرابة، ربعك لقلت عليك المشاريع، سيف النهار الضيق تقضب انصابه، ياقاك من حدب السيوف البواتيع، ولجفاك الدار مالك وما برزقك، على اللي طوع الكون تطويع، مقعدك في حزم تطارد سرابه، خير من شوف الوجيه المدانيع، خطوة الرخوم مصاحبين الخيابة، التجار هرجوا باللوازم كراسيع. مقعدك في حزم تطارد سرابه، خير من شوف الوجيه المدانيع، خطوة الرخوم مصاحبين الخيابة، التجار هرجوا باللوازم كراسيع. الرجل مثل الذيب رزقه انهابه، ياخذ معدة والخلاوي قراطيع، والطيب ضلع زاميات هضابه، للريح في شامخ ركونه ذعاذيع، عسر المرازي يتعب اللي رقابه، ما يكره كود الحرارة القواطيع، ولا الردى جرف هيال ترابه، حوله الزهران المزافي مرابيع، يرقد بها الحصني ويلقى الذرابه، والبوم بين غصون قشعه موازيع، رجل على الناموس بيض ثيابه، ورجل يرجعها على المتن ترجيع، ورجل يزايم علته من عذابه، عيدان ناره للقريب مواليع، على ربوعه كل يوم من طلابه، خماش وجهه لا لجيبه منافيع، ورجل مع الايام ما ينصخابه، عون الرفيج اللي اصفعت الصوافيع، غيث على من جاه يمطر سحابه، عشبه على رؤوس النوابي مفازيع، ورجل كما ليث عطيب صوابه، من دون حق السن على الخصم تسنيع، طيب وعصمان الشوارب تهابه، يرجى وتخشاه الرجال الصعاصيع، ومن لا درب الناس ما حد درابه، ما له على سجل النشامة تواقيع، ومن لا يحوش النعم فول شبابه، في شيبته يحسب حساب المراضيع، واختامها ذكر النبي والصحابة، واستغفر اللي ما يضيع ولا يضيع.